Allez bien. Alors, je reviens vers vous avec une deuxième vidéo. اليوم j'ai décidé باش نشرح لكم la procédure visa long séjour pour les étudiants, enfin les étudiants qui ont postulé بهذا Campus France. Alors, une fois que تجيكم l'acceptation من شي université غادي كتمشيو لهاد l'onglet je suis accepté. Donc, vous allez cliquer على هاد l'onglet je suis accepté. Et غيخرج لكم une page où vous allez communiquer l'université اللي قبلاتكم et vous allez valider. المهم après 2 semaines Campus France غيجاوبوكم وغيصيفطوا لكم enfin un papier. هاد le papier c'est le papier d'acceptation de l'école. Donc يكون بحال هكا c'est une confirmation d'acceptation. وهذا le papier il est vraiment très important. Il faut le garder حيتاش هو اللي غادي تحتاجوه في الدوسي ديالكم فاش غادي تمشيو تحطوا الفيزا غتحتاجوه في كلشي et même une fois que غادي توصلوا فاش تاخدوا الفيزا ديالكم وتوصلوا هنايا en France غتحتاجوا هاد لو بابيي باش ديروا l'inscription ديالكم bien sûr في l'université. Alors donc la troisième étape c'est qu'il faut prendre un rendez-vous TLS Contact. Déjà, TLS Contact, c'est une entreprise qui va faire le lien entre toi ou le consulat. Donc, qui va que la procédure? Dans un premier temps, la création de le compte ديالكم. Les basiques, les informations ديالكم, nom, prénom, nanani, nanana, enfin toutes les informations ديالكم. Après, غادي يعطيوكم واحد le tableau فيه بزاف نتاع les jours ou les horaires وانتوما غادي تاخدوا le rendez-vous en ligne, enfin la date qui vous convient le plus. Après, une fois que c'est fait, il va falloir régler les frais de service TLS. Donc, pour les frais, ils sont de 263 dirhams ou يمكن لكم تريغليوهم fois فكاش. Après, c'est bon, une fois que c'est réglé, غيجيكم un email de confirmation de rendez-vous. Donc, غادي تبقاو تسناو حتى le jour J. Bien sûr, le rendez-vous كتاخدوه على حسابكم نتوما ce qui vous convient le plus. Donc, le jour J, غادي تمشيو le TLS. Oui, bien sûr, TLS على حساب المدينة ديالكم. Par exemple, إلا كنتو ساكنين في أكادير غادي تاخدو rendez-vous في TLS أكادير. إلا كنتو في مراكش pareil, في مراكش كازا في كازا. Voilà. Donc, vraiment, ça, على حساب المدينة فين نتوما ساكنين. Après, كنجيو l'étape نتاع l'organisation du dossier. هنايا قبل ما ندوزو بعدا الكونساي اللي نعطيكم سي لو جور جي ديال الرونديفو ديالكم في تيليس il vaut mieux تمشيو واحد 15 مينوت قبل الوقت كوم سا كتوصلوا كيكون واحد السيد في السيكوريتي عند الباب كتعطيوه الكونفيرماسيون اللي تيليس صيفطوا لكم اللي شفنا غير قبيلات كتعطيوها له ابري كتدخلوا كاينه كياخذ لا كارت ايدنتيتي ديالكم كيشوفها اي تو اون فوا سي بون صافي كتدخلوا كتسناو في لا سال داتونت ابري كتبقاو تسناو في لا سال داتونت كاين ابري كيطلعوا لكم واحد لو نيميرو كتمشيو ديريكتومون هذاك لو بيرو اللي سميتو وهنايا يا با دو سوتي حيتاش غادي يجي السيد اللي غادي يديكم حتى البيرو اللي عندكم فيه الرونديفو. Donc une fois كتوصلوا عند لا بيرسون هذاك لا بيرسون اللي كاينه في هذاك البيرو اللي غادي تعطيوها لو دوسي ديالكم هنايا غادي يا اون كيسيون كي سو بوز هي شنو هو لو دوسي اللي غادي نعطيو ليهم كومون اون فا اورغانيزي ديجا هذاك لو دوسي. هذا لو دوسي il faut l'organiser à l'avance وخاصكم تعرفوا بلي ان خاصكم ديروا دو دوسي واحد لو دوسي avec les originaux واحد لو دوسي اخر فيه لي فوتوكوبي كوم سا لو دوسي ديالكم غيكون كلين و ما غتبقاوش مخربقين وسط الوراق. فوالا دونك اول حاجه هو لو دوسي بيداغوجيك. هذا لو دوسي بيداغوجيك غيكون فيه
le test de langue اللي دوزتو TCF ولا DEF ولا DALF, ça dépend de اشنو دوزتو. غيكون فيه les derniers diplômes que vous avez obtenus. Par exemple, une personne اللي كتقرا في licence غادي تعطي الباك ديالها و هذا les relevés de notes ديالها ديال licence وانها comme quoi انها elle a validé la L3 ديالها, elle a validé العام ديالها. و une personne اللي كتقرا في الباك غادي تعطي bien sûr هذا diplôme ديال البكالوريا, les relevés de notes ديال البكالوريا et tout. Voilà, ou le dossier pédagogique aussi, qui est l'attestation de préinscription de l'école. C'est l'attestation اللي كنت وريتكم غير قبيلات في الاول ديال لا فيديو, قلت لكم هاد l'attestation elle est très importante, il faut la garder هذيك. Donc حتى هي غتكون في هاد لو dossier pédagogique. و عندنا la formulaire d'inscription France Visa. Alors فاش غديروا l'inscription ديالكم في la création ديال le compte ديالكم في TLS, غادي هذاك لو سيت il va générer واحد الفورمولير d'inscription. هذاك الفورمولير d'inscription غيكون معمر اوتوماتيكمون, دونك ما عندكم ما تعمروا فيه. لا شوز اللي غيخصكم تزيدو هما لي فوتو ديدونتيتي. لي فوتو ديدونتيتي كاينه واحد لا نورم ا ريسبكتي, سي كون فيت لو فون ديال هاد لا فوتو خاص يكون بيض. دونك نتوما فاش غادي تمشيو عند الفوتوغراف غتقول له صوركم دي فوتو ديال الفيزا, هو عارف لي فوتو ديال الفيزا لي نورم ديالهم كيفاش دايرين اي تو. دونك هاد الشيء يا با دو سوسي. فوالا pour le dossier pédagogique. Et كيف ما قلت لكم les originaux à chaque fois et des photocopies. Après غادي نجيو هنايا ليدونتيتي هو غيكون عندكم لو باسبور, تجيبوا معكم لو باسبور ديالكم et la carte d'identité nationale. Après غادي ندوزو وبالنسبه لليدونتيتي aussi pour les personnes اللي ديجا جاو لفرنسا enfin اللي ديجا جاو لفرنسا باغ اكزومبل, غيكون من الاحسن انهم يديروا دي فوتوكوبي تاع لي فيزا اللي كانوا ديجا عندهم. هذا سي ان بلوس بور لو دوسيي. فوالا. Après غندوزو la troisième étape, il y a les ressources. Alors les ressources اللي خصنا نعرفو ان باش ان étudiant يجي يقرا في فرنسا خاص il doit prouver, enfin فرنسا elle oblige على ان هاد ليتوديون اللي غيجي من المغرب باش يقرا في فرنسا خاص يكون عنده واحد لي ريسورس ديال 615 اورو بار موا مينيموم. فاش كنجيو نحسبوا هاد 615 اورو بار موا كتجينا 8 المليون في العام. فوالا, دونك هاد 8 المليون في العام في هاد 8 المليون في العام خاصها تكون عندكم في لو كونت. دونك كومون سا سباس. سوبوزون عندكم ان غارون, دونك نتوما كتختاروا سوا كديروا ان دوسيي فيه غارون او لا ما كديروش غارون, ولكن vous devez prouver هاد ان عندكم البلوكاج نتاع 8 المليون في الكونت. فوالا, دونك الا عندكم الغارون ديالكم, والغارون كيكون من الاحسن يكون شي واحد اللي قريب لكم ça veut dire soit خوك ولا اختك ولا enfin les parents او لا خالك ولا خالتك عمك ولا عمك, enfin vraiment يكون un lien de parenté اللي vraiment proche. Voilà, donc هاد لو غارون ديالك si lui il a décidé باش يكون غارون, غيخصكم ديروا واحد justificatif de prise en charge اللي خاصها تكون légalisée bien sûr. Justificatif de prise en charge هو غادي يعمرها comme quoi راه il atteste كأنه il va prendre en charge هاد la personne اللي هما نتوما. voilà. Après في الدوسي ديال لي ressources aussi ديال لو غارون خاصكم تعطيو لي revenus, خاصكم تعطيو les trois derniers relevés bancaires, خاصكم تعطيو la carte d'identité ديالو ديال لو غارون et كيف ما قلت قبيلات l'attestation de prise en charge. Voilà, donc le garant il doit justifier les ressources ديالو. Ou voilà, ou la banque aussi, la banque خاصها تعطيكم une attestation de blocage. Le garant ديالكم خاصو يبلوكي لكم une somme d'argent اللي هي une somme de 8 المليون في العام. و une fois كتمشيو لا بانك كديروا هاد لا بروسيدور,
la banque كتعطي comme une attestation de blocage pour l'année en cours اللي غتمشيو تقراو فيها. Voilà. Après غادي نجيو la partie ديال logement. هنايا في اللوجمون vous devez justifier انكم une fois غتجيو لفرنسا باغ اكزومبل غادي يكون عندكم فين غادي تباتوا. دونك سواء انكم غتكونوا ديجا درتوا لا بروسيدور ديالكم auprès du CROUS ou une fois كديروا l'inscription في الكروس enfin vous suivez toutes les étapes مع الكروس كيعطيكم في الاخر واحد الجوستيفيكاتيف انهم راه سي بون قبلوكم باش انكم تجوا تاخذوا لو ستوديو ديالكم عندهم. فوالا. سينون ما كانش مع الكروس يمكن لكم ديروا une réservation d'hôtel, une réservation d'hôtel pour 2-3 semaines avec accompagnée d'une lettre explicative. هاد la lettre explicative اش غديروا فيها غتقول لهم voilà انايا خديت une réservation d'hôtel pour une ou 2 semaines ولكن vous devez expliquer oui هانتوما après du coup les 2 semaines qu'est-ce que vous allez faire. واش غادي تمشيو عند quelqu'un من la famille ديالكم, واش غادي تمشيو عند quelqu'un من les amis ديالكم, واش enfin la procédure اللي غديروا باش تقلبوا على اللويي. Voilà. Après une fois غادي تكونوا enfin غادي مع هاد لا بيرسون غتعطيو كلشي هاد لي بابيي غير خصكم après تمشيو pour régler les frais de visa. Donc هنايا غنكونوا في هاد ليتاب غنكونوا عطينا لي بابيي لهاديك لا بيرسون اللي كانت عندنا معاها رونديفو, عطينا لي بابيي كاملين. من بعد اون فا ديبلاسي غادي نمشيو لواحد البيرو وغادي تريغليو لي فري دو فيزا. لي فري دو فيزا si je me trompe pas بالنسبه ل فيزا لون séjour étudiant qui ne passe pas par Campus France كتكون 1070 enfin 1070 dirhams. و الا كنتو حيت نتوما غدوزو من الباساج نتاع كامبوس فرانس يا اون ريدكسيون وكتبقى لكم 600 درهم. وهاد 600 درهم غادي تخلصوها في لو جور جي, ça veut dire le jour فاش غادي يكون عندكم رونديفو في TLS Contact. Après une fois que c'est fait غادي تمشيو باش تاخذوا لي امبرانت. هنايا غتمشيو لواحد البيرو اخر غادي غادي ياخذوا لي امبرانت ديالكم, غادي يديروا لكم une photo, je pense c'est pour les empreintes ديال العينين. Voilà. Après oui كيف ما قلت لكم لي كونساي اللي كنعطيكم هنايا سي ديروا دو دوسيي سيباري, واحد دوسيي فيه لي زوريجينو, واحد دوسيي فيه فوتوكوبي, و سيرو 20 minutes قبل comme ça enfin pour éviter اي حاجه تقدر توقع. Voilà. Alors هنايا donc la dernière étape il y a la restitution ديال le passeport. مهم فاش غادي تسالوا لو رونديفو ديالكم لو جور جي غادي تمشيو وغادي تسناو environ 2 semaines, 1 à 2 semaines, ça dépend des TLS. Généralement TLS contact ديال Agadir كيجاوبوا rapidement, enfin au bout d'une semaine انا كنعقل جاوبوني. Voilà. Donc au bout d'une semaine ou 2 semaines vous allez recevoir واحد l'email غادي يوصلكم واحد l'email غادي يقول لكم veuillez récupérer votre dossier. دونك هنايا فاش غادي يقولوها لكم غادي تمشيو غادي تديو معكم لا كارت ديدونتيتي ديالكم وغادي تمشيو عند غادي يكون هذاك نتاع سيكوريتي في الباب غتقول لهم راه فوالا جو فو ريكوبيري مون باسبور. يقول لك اوكي صافي كتدخل عندهم كتعطيهم لا كارت ديدونتيتي ديالك وكيعطيوك واحد لونفلوب. هذاك لونفلوب كيكون فيه لو باسبور ديالك. دونك نتايا ديجا فاش كون تو ريسوا هذاك لو ميل ما كتعرفش واش سي اون ريبونس فافورابل او لا اون ريبونس ديفافورابل حتى كتمشي وتاخذ لونفلوب ديالك وكتحلو ا مومون لا سوا كتلقى فيزا ديالك عطاوها ليك. وهنايا كندخلوا عاوتاني في اون اوتر بروسيدور انك تو بريبار لو ديبار ديالك, كتشوف لو بيي ديالك بيي دافيون, كتبدا تقلب على اللويي اوسي يفو ميو تبدا تقلب قبل باسكو فاش لا plupart تاع لي étudiants كيبقاو يجيو في fin août début septembre وهنايا كيكون كلشي كيكون كيقلب على اللويي. دونك مهم كيكون c'est un peu difficile pour trouver rapidement.
Donc voilà. Ou si jamais هذا Campus France ما عطاوكمش الفيزا c'est un avis défavorable كيعطيكم un papier وكيقول لكم voilà enfin qu'est-ce qui cause problème في لو دوسي ديالكم وتما كيمكن لكم عاوتاني تعاودوا تدفعوا تكومبليتيو لو دوسي ديالكم. في هذا لو كا الا كان عندكم ان افي ديفافورابل راه هما كيردوا لكم لو دوسي ديالكم كامل اللي عطيتو ليهم في الاول صافي دير لو دوسي بيداغوجيك لي بابيي ديال غارون تو سا كيردوا لكم كلشي وانتم كتشوفوا كيسكي مانك اي تو وكتزيدوا وكتعاودوا تاخذوا ان اوتر رونديفو. فوالا اني وصلت لا فان ديال لا فيديو ديالي. Euh, pour les personnes qui sont en plein procédure, quand vous un bon courage. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à me les poser dans les commentaires. Et aussi, vous pouvez liker mes vidéos et enfin, s'abonner comme ça, توصلكم أي فيديو كندير enfin باش ما تغطيو حتى شي information. Voilà, salut et à la prochaine.